كاين ناس كتقول انا كنعس ما فيش حريق الراس، ولكن ملي تنفيق تيحرقني، كنجبر راسي تيحرقني ونيفي مسدود. واش هذا عنده علاقه دكتور؟ كتكون عندها علاقه بحاجه وحده. انا ما ماشي طبيب اختصاصي ديال الراس، ولكن الشخير واللي الانسان كينسد النيف ديالو ما كيتنفسش من النيف ديالو، كيدخل في النطاق ولا في لو فولي ديال لو غونفلومون او لا ان سيندروم دابني اوبستركتيف دي سوماي، بانه كيتخنق في الليل، نقص الاكسجين اللي كيدخل في النيف ولا في الرئه في الرئتين او في الدماغ، كيكون عندنا النعاس ديالنا كيكون سوبرفيسيال سطحي، كنفيق عندنا حريق الراس. دونك خصو واحد يفكر بانه واخا ماشي ضروري يكون عندك وزن او شي حاجه، ولكن كاين الناس اللي كان عندهم ان ساوس ان سيندروم دابني اوبستركتيف دي سوماي، هذا كيدخل في النطاق ديال الحريق ديال الراس، كتلقى مشاكل قلبيه، مشاكل بنيمولوجيك، بزاف د الحاجات.